خلاصة أدوية التنحيف العالمية. صار عندك سلسلة مكونة من 9 حلقات شفتها وعرفت الأدوية الصحيحة والمرخصة عالميا لموضوع السمنة. هاي الأدوية صار عليها هواي أبحاث وتجارب على عشرات الآلاف من البشر، يلا وافقوا عليها يلا نزلوها للتنحيف. فمن يجيك أحد ويقول لك المشهورة الفلانية سوت إعلان، لو كابتن فلان عنده منحف، تقول له هاي المنحفات غير مصرح بها علميا وعالميا وما عليها أبحاث. يعني ببساطة ماكو شيء ممكن ينزلك هيك رقم وبهيك مدة. ومثل ما حضرتك يا صديقي العزيز قعدت تجمع بهذا الوزن 5 سنوات و10 سنوات، لازم تستمر وتصبر حتى تنزل هذا الوزن نزول شوية شوية وعلى كيفك، ولأن هذا الصحيح وغيره ماكو. كل الأدوية اللي شفتها بالسلسلة الماضية تساعدك على نزول الوزن، مو هي اللي تحرق الدهون. ومثل ما شفت النزول الصحي يكون شوي شوي وخلال سنة، خلال 6 أشهر، خلال سنة ونص، مو خلال شهر أو أسبوع. وبنهاية هاي السلسلة أحب أقول لك إنه المعلومة صارت يمك، لا تخلي أحد ينصب عليك أو على غيرك، لأنك صرت مؤتمن على هاي المعلومة وأنت عندك هاي المعلومة. وصحة وألف عافية.